السلام عليكم ورحمة الله. ليلى عبد اللطيف تعلن عن الشخصية التي لا تزال على قيد الحياة في مفاجأة تهز العالم وتنبؤات صادمة لما تبقى من عام 2026. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة، وأهلا ومرحبا بكم معنا من جديد. في هذه الحلقة والتي ظهرت فيها ليلى عبد اللطيف تكشف لنا اليوم عن مفاجأة من العيار الثقيل، مفاجأة تهز العالم وتهز المنطقة بالكامل خلال الفترة المقبلة. تقول ليلى عبد اللطيف في أولى توقعاتها اليوم: أرى رجلا ظن الجميع أنه قد رحل وانتهى، رجل اختفى وسط دخان الحروب وأخبار الاغتيالات، لكن المفاجأة الكبرى أنه عاد إلى الحياة بالفعل. تقول ليلى عبد اللطيف في توقعاتها: هذا الرجل ما زال حيا. وتقول في توقعاتها بأنني أرى أن كل الأنظار والإعلام سوف تتجه إلى هذه الشخصية السياسية والقيادية البارزة، التي انتشر خبر اغتياله ووفاته حول العالم بالإعلام لفترة طويلة، ولكن سنرى هذه الشخصية تظهر إلى العلن وعلى الإعلام مرة أخرى، مما سيشكل صدمة عارمة للجميع. قالت: إنني أرى أن هذه الشخصية القيادية والتي ما زالت على قيد الحياة سوف تفصح الجهة التي قامت وتبنت عملية الاغتيال وسببت صدمة كبيرة لشعبها وللوطن العربي. قالت بأن هذا الرجل الذي يظهر الآن وهو قائد فيلق القدس التابع للحرس الثوري الإيراني إسماعيل قاني، عميد إيراني، والذي قالت عنه ليلى عبد اللطيف أنه ظهر فجأة أمام العالم في توقيت صادم ليقلب كل الموازين ويكشف أن ما قيل عن خيانته أو تصفيته لم يكن إلا جزءا من لعبة أكبر. ترى ليلى عبد اللطيف أن إسماعيل قاني نجا من أكثر من محاولة اغتيال خطيرة، وكان الرجل الذي لا يموت، وأن ظهوره الآن لن يكون عاديا بل سيكون إعلانا لبداية مرحلة جديدة في الصراع في المنطقة. تضيف ليلى عبد اللطيف في تنبؤاتها: أرى أن هذا الرجل يقف في مشهد مهيب ويعلن دعمه وولاءه لقيادة جديدة داخل إيران، وتحديدا لشخصية شابة تتصدر المشهد من جديد، ليكون هذا الإعلام بمثابة رسالة قوية للعالم بأن النظام لم يسقط بل يعيد ترتيب أوراقه من جديد. كما تشير التوقعات إلى أن هذا الظهور سيشعل مرحلة جديدة من التوترات، قد نشهد تحركات عسكرية غير متوقعة، رسائل نارية تصل إلى عدة دول في المنطقة. تقول ليلى عبد اللطيف بأن ما يحدث الآن ليس نهائيا بل بداية لمرحلة أخطر عنوانها عودة الأشباح إلى الحياة، حيث يلتقي الماضي الغامض بالمستقبل المجهول، ونكون أمام أحداث لم يشهدها العالم من قبل. تقول ليلى عبد اللطيف بأن موجات التصعيد قد تؤدي خلال المرحلة المقبلة إلى حرب عالمية ثالثة أراها آتية لا محالة، والخوف وكل الخوف عندي من المرحلة المقبلة التي سوف تؤدي إلى موجة من الكساد القادم على العالم وبداية موجة من المجاعات والكوارث، وأيضا اندلاع الحروب المتنقلة بين دولة وأخرى. قالت بأن المواجهة العسكرية والمعركة أراها تتجدد بين إيران وأمريكا لا محالة بحرا وجوا، والرئيس الأمريكي ترامب يتخذ المزيد من العقوبات ضد إيران، كما سنرى غارات من الكيان مكثفة تطال بعض الأراضي والمواقع الإيرانية من جديد. كل هذه الأحداث من أجل الضغط على إيران لبدء عملية التفاوض لإنهاء الملف النووي والعسكري. ترى ليلى عبد اللطيف في توقعاتها بأن كل الأنظار
ومعها الإعلام سوف تتجه إلى رئيس الوزراء الإسرائيلي نتنياهو خلال الأشهر القادمة بسبب حدوث حدث يثير الدهشة والقلق والبلبلة. قالت أن أرى أن العالم مع نهاية عام 2026 هو عام إغلاق عدد كبير من مطارات العالم بسبب ثلاثة عوامل مهمة، وهي المناخ والوباء وأسباب أمنية بارزة تجمع ما بين الحرب وعمليات الإرهاب. قالت أيضا: أرى أن سيناريو الحرب المقبل على المنطقة سوف تتحول إلى قلب البحر وتصبح حرب سفن وأساطير. سنشهد يوما أسودا في تاريخ البحار، سوف يشهد البحر المتوسط هذا عملية تفجير تهز العالم تؤدي إلى حدوث كارثة تحبس الأنفاس، وسنرى عدة دول تتأذى وتستعد لمواكبة نتائج وأضرار هذه الكارثة الكبيرة في مياه البحر. حتى قالت ليلى عبد اللطيف أن ما أراه يحدث خلال السنوات القادمة يجعلني أقول للعالم: عليكم بتحضير حقيبة الطوارئ وتخزين المواد والمياه والمواد الغذائية والأدوية الضرورية، لأننا سنمر إلى فترة قاهرة وعصيبة جراء هذه الأحداث على بعض دول العالم خلال المرحلة المقبلة. قالت: أرى احتمالات وقوع الحرب الكبرى بين بعض الدول قد تضع العالم على حافة الانهيار الغذائي المخيف، ومن المحتمل أن تمتد هذه الحروب لفترات طويلة تطال دول العالم. لذلك قالت ليلى عبد اللطيف: أرى أن تخزين القمح والأرز والسكر وبعض المواد الضرورية هو مصدر الأمان. قالت: سنرى طائرات تابعة لحلف الناتو في أجواء بعض الدول العربية في عمليات خطيرة وغير مسبوقة. عالم قديم ينتهي وعالم جديد، قالت عنه ليلى عبد اللطيف، أراه سيبرز من خلال تحالفات جديدة في هذا العالم، تحالفات قديمة تسقط وتختفي من خلال نهاية عام 26 تترك أكثر من 5 أو 6 دول في حالة من الفوضى العارمة والشغب. سنرى سفن حربية، نرى غواصات في الشرق الأوسط وعلى سواحل المتوسط. ومن أخطر توقعات ليلى عبد اللطيف تقول بأن خطر استعمال الأسلحة البيولوجية أراه يهدد آلاف البشر في المرحلة المقبلة وفي السنوات القادمة بسبب حدوث تطورات خطيرة بين بعض الدول، والعالم يحبس الأنفاس بسبب حالات الرعب والقلق. أمريكا في قلب هذه الأحداث، وتشهد السنوات القادمة موجة من الظلام الذي قالت عنه ليلى عبد اللطيف: أراه يغطي البيوت والمدن ويترك حالة واسعة من البلبلة والخوف والذعر بين الناس. قالت بأن العملات الرقمية والدولار واليورو سيكون أمام التهديد في خطر الانهيار بالمرحلة المقبلة، والاتحاد الأوروبي سيعاني من كارثة مالية شديدة خلال السنوات المقبلة، وقد تلجأ أوروبا إلى عملتها القديمة في حال حدوث هذا الانهيار، مما سيجعل المصارف الأوروبية في حالة من الفوضى والإرباك العارم. ومن توقعاتها قالت بأن الإفلاس سوف يصيب بعض هذه الدول في خلال المرحلة المقبلة. قالت بأن التفكك الأوروبي آت لا محالة، سنرى موجة نزوح كبيرة من دول أوروبا إلى دول أخرى. من ضمن توقعات ليلى عبد اللطيف تقول: للأسف الشديد سوف يشهد العالم المزيد من الاغتيالات ما بين شخصيات عراقية وسورية ولبنانية وإيرانية، وقد تطال هذه الاغتيالات شخصيات مهمة خلال الأشهر المقبلة قبل نهاية عام 2026. نرى توترات، نرى تصاعدات، نرى أيضا الجيش اللبناني يتخذ جميع الإجراءات ويكون بالمرصاد لأي توتر أو تصعيد قد يطال الحدود السورية اللبنانية مهما بلغت الصعوبات، وذلك مع نهاية عام أو في الأشهر الأخيرة من نهاية عام 2026. هذه هي بعض توقعات ليلى عبد اللطيف مع نهاية عام 2026 والشخصية التي قالت عنها ستظهر على قيد الحياة. في النهاية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. شكرا لكم وإلى اللقاء.